يا سيد أنا بقولك ايه؟ هو الواد ده نفسي سالم بيضا بيجي هنا كتير؟ والله يا سيد انا اول مره اشوفه من ساعه ما استلمت الشغل هنا. انما بتسال ليه يا سيد؟ تشربوا شاي؟ نشرب. مفيش اصله كلفني بحاجه يعني استغربت، ازاي كلفني بيها وانا لسه جديد؟ انا قلت يعني لو رجله واخده على المكان يبقى اكيد عارف السكه، او على الاقل عارف الناس اللي تدلوا عليها. بس بما انه جديد يبقى تمام. شفتوا؟ الحو طلع مش سهل. حرس ولا تخون يا ارنولد؟ صح يا صاحبي، بس الواد ده يا سيد تحرس منه بزياده شويه. انا عن نفسي ما ارتحتلوش من ساعه ما شفته.